علي بن أبي طالب رضي الله عنه كغيره من الأنبياء والصالحين والأولياء الذين عبدوا من دون الله تبارك وتعالى، وسيأتي يوم القيامة يتبرأ من هؤلاء الذين عبدوا. سنرى الآن أستاذ الحوزة العلمية أحمد العاملي وهو يغلو غلو فادح في علي رضي الله عنه، ويرفع مرتبة علي إلى الربوبية وإلى الألوهية، لأنهم يروون في كتبهم أن رواية تقول أن كل ما في الكتب السماوية في القرآن، وكل ما في القرآن في الفاتحة، وكل ما في الفاتحة في بسم الله الرحمن الرحيم، وكل ما في بسم الله الرحمن الرحيم في الباء، وكل ما في الباء في النقطة، وأنا النقطة التي في الباء، أي علي رضي الله عنه. ينسبون هذه الرواية إلى علي، فلذلك يؤلهونه ويغلون فيه غلو عظيم. شهدوا ماذا يقول هذا المعمم؟ علي انت سر الباء باء البسملة، وانت ما تعصى على علمك مسألة. مو عجيبة ينصبك رب الملا بالغدير على الخلق مولى وإمام. علي انت باكر تامر وتنهى وتشير، انت قاسم للجنان وللسعير. انت لولا ولايتك يوم الغدير كان قلناها على الدين السلام. علي انت ميكائيل مظهر حكمتك، وانت إسرافيل حارب هيبتك، وانت عزرائيل يسمع كلمتك، وانت جبرائيل ياخذ لك سلام. ميكائيل مظهر حكمة علي، وإسرافيل يهاب علي، وجبرائيل يضرب سلام لعلي، وهو يوم القيامة ينهي ويأمر. علي رضي الله عنه كما يقول هذا الرجل ينهى ويأمر بأمر علي يوم القيامة كل شيء. خدعوك فقالوا الشيعة مسلمون.